وبركاته. أتمنى إن شاء الله تكونوا جميعا بخير وبصحة وبسعادة. ده الشكل النهائي يا جماعة للطاووس اللي هنشوف ازاي في الفيديو ده عملناه. دي الفازة اللي احنا كنا عملناها في فيديو سابق، واللي حابب يشوفه إن شاء الله ممكن يبص على البطاقة اللي هتظهر أعلى الفيديو إن شاء الله. ده الشكل المفروض يعني يتعامل عليه الطاووس. طبعا شكل كروكي، أنا يعني واخده من على الإنترنت برضو، مش أنا اللي مخترعه ولا حاجة. ببدأ أعمل قطعتين من السلك كده زي دعامة عشان يشيلوا معايا العجين اللي أنا هحطه واشتغل عليه. بعجين جبس عادي يا جماعة. ببدأ أكون زي كده يعني ايه فوق السلك زي كتلة كده، يعني ما فيهاش تفاصيل ولا حاجة، بس عشان أبني عليها إن شاء الله الشغل اللي أنا هبنيه. طبعا أنا هشتغل إن شاء الله بعجينة السيراميك. وعجينة السيراميك أنا كنت عامل لها فيديو في المرة اللي فاتت، واللي ما شافش الفيديو يعني عشان برضو يبقى شايف الموضوع كامل ممكن يبص برضو على البطاقة اللي هتظهر فوق دلوقتي إن شاء الله، اللي هي طريقة تجهيز عجينة السيراميك نفسها. طبعا الشكل اللي انا بعمله ده يا جماعة ككتلة ما فيهاش تفاصيل زي ما قلت لكم، مجرد حاجة بس عشان تشيل معايا عجينة السيراميك، لان عجينة السيراميك عجينة رخوة، يعني ما تقدرش تعمل بيها تبني بيها شكل يعني يكون كتل يعني. طبيعي انها هتريح منك وانت شغال، فلازم تعمل لها دعامة عشان تشتغل عليها. يعني إذا كان جبس أو إذا كان ورق مثلا أو إذا كان خشب، يعني بأي شكل ما لو هتعمل أي شكل بعجينة السيراميك، لو العجينة هتبقى كتلة لابد إنك تعمل لها دعامة تشيلها، لأنها بطبيعة الحال هي عجينة وبتتصلب بعد فترة، فلازم حاجة تبقى ماسكاها. دي العدة اللي بشتغل بيها يا جماعة، ممكن تجيبها من أي مكتبة، عدة بلاستيك بشتغل بيها عادة في الطين وعجينة السيراميك وكده وغيرها. وطبعا عجينة السيراميك اللي احنا كنا عملناها في الفيديو اللي فات. بلف تيب بس على قطعة السلك اللي انا عاملها، لان عجينة السيراميك عايزها تمسك بشكل افضل واقوى. وطبعا لازم ان انا بحط غيرة في اي مكان بحط عليه عجينة السيراميك، لان ده بيخليها تمسك بشكل اقوى. يمكن الفيديو ده يا جماعة يوري لك انك انت لو شخص هاوي وحابب تتعلم النحت، يوري لك ان الموضوع بسيط، يعني بالذات عجينة السيراميك عجينة للهواة. يعني هي طبعا المحترفين بيعملوا بها شغل عالي جدا، لكن الهواة هتفيدهم جدا لسبب زي ما انتم شايفين. العجينة عبارة عن عجينة بتقطع منها حتت زي ما انتم شايفين، بتقدر تشكل الحتة زي ما انت عايز. يعني انا عشان اعمل جسم الطاووس شايفين انا مثلا بفرد حتة بايدي خالص زي ما يكون بنلعب كده، يعني ما فيهاش احترافية انك انت خايف تعمل حاجة فتبوظ منك، لان اي حتة مثلا انت بتحس انها واطية ممكن اهو زي ما انا هعمل دلوقتي مثلا ممكن تعديها. يعني انا حسيت ان رقبة الطاووس نحيفة شوية، فانا عملت قطعة تانية وزودتها. فالموضوع بناء بشكل بسيط. شايفين العين مثلا معمولة بشكل بسيط، يعني بظهر الفرشة انا عملتها نقطة غيرة، وعملت زي خرزة صغيرة كده من عجينة السيراميك في ايدي كده، كورتها في ايدي ولزقتها فبقت عين. حتى التفاصيل زي يعني المنقار بتاع الطاووس، يعني انا مثلا عملته برضه بسهولة. شايفين العرف مثلا يا جماعة، حتة سيراميكا او حتة عجين صغيرة انا طبقتها في ايدي وحطيتها كده وبسهولة. انا الفيديو مسرعه لكن برضه هيبان ان انا ما اخترعتش حاجة. يعني انت مجرد ما بتجيب حتة العجينة بتلزقها في مكانها فبتطلع معاك الشكل. قطع الحديد ده يا جماعة بتبقى اسمها قطاعات، بتتباع هي على كل يعني بأشكال كتير، لكن أنا اللي انتوا شايفين ده أنا عاملها بإيدي. يعني أنا جبت قطعة من علبة زي علبة الكان كده بتاع الحاجة الساقعة، وقطعت منها شريحة مثلا بعرض سنتي، ولفتها بشكل معين عشان تديني الشكل اللي هو أقرب للمثلث ده، اللي هو شكل الريشة بتاعت الطاووس. عملت منها
3 مقاسات عشان اقدر اخلي في كل طبقة مثلا مقاس. انا عملت من المقاس الاكبر طبقتين، وعملت من المقاس المتوسط مثلا طبقتين، وعملت من المقاس الاصغر خالص 3 طبقات. طبعا انت انا مش بقول لك اعمل طاووس، يعني انت اعمل اي فكرة، بس انا بحاول اقول لك او اقول لك يعني للستات برضو او للبنات اللي هيبقوا حابين يعملوا شغل زي كده، انت اخترع بقى اي شكل انت عايزه، لكن الفكرة كلها ان انا بقول ان العمل نفسه او طريقة الشغل نفسها بعجينة السيراميك طريقة سهلة جدا ومريحة وكمان ممتعة. يعني عارفين يا جماعة، احنا كأطفال يعني اقصد الاطفال، واحنا لما كنا اطفال برضو كنا لعبنا، ويمكن احنا بالذات في القرى يعني بيبقى لعبنا اكثريته في ان احنا بنعمل اشكال بالطين وكده يعني. طبعا مش الطين الاسود اللي بتاع الاحتراف يعني والشغل العالي، ولكن الطين العادي اللي في القرية يعني. فموضوع انك تشتغل بعجين في ايدك اصلا ليه متعة. يعني عادة في الاعياد لما بنكون احنا مثلا في البيت بيعملوا اللي هو الكحك والحاجات بتاعة العيد والكلام ده، عيالي انا بيفرحوا بالموضوع اساسا عشان يمسكوا العجين مع امهم ويلعبوا والحاجات دي. فانا اقصد اصلا فكرة ان يكون في خامة زي العجين كده، وهي عجين فعلا تقدر تشكل بيها اشكال، وفي نفس الوقت الاشكال دي تقدر تستفيد منها في انها هتنشف وتتصلب، وتقدر تدهنها وتعمل بيها اشكال كويسة. دي نفسها فكرة غاية في الجمال يعني. سامحوني أنا بتكلم كتير، أنا يعني في بعض الحالات كنت بحب أعمل موسيقى، وفي ناس بتقول ما تعملش خليك تتكلم أحسن. فمعلش اللي يعني برضو متضايق من صوتي ممكن يوطي الصوت ويستمتع بالشكل على كده من غير صوت من غير شرح. زي ما انتم شايفين برضو الريش يا جماعة أهو هنا في الجنب ده، يعني هيبان من الأول قطعة من العجينة السيراميك أنا كورتها على إيدي كده، عملتها زي يعني صباع كده، وضغطت عليها بالقلم، قلم فلوماستر، عشان أبططها يعني بالمعنى البلدي بتاعنا إحنا كمصريين يعني، وتديني شكل الريشة ديت. يعني مفيش صعوبة، يعني ما عملتش حاجة مثلا محتاجة إنك أنت تكون محترف، يعني أي حد يقدر يعمل الخطوتين دول. تمام. بتلزجها بالغرة في مكانها، بتخبط عليها بالعدة اللي في ايدي ديت عشان تدي لها الشرايح اللي شكل الريش ده، بتبقى ريش. يعني شايفين انتوا مثلا النتيجة واضحة انها نتيجة كويسة خالص. يعني انا مش بقول ان النتيجة كويسة عشان شغلي، يعني انا بتكلم كفكرة. تمام. حتى لما حسيت ان في جنب مثلا الريش قصير حبيت اطوله، فانت بتحط حتة وتزودها، فبتلاقيها بتطبع معاك في مكانها وتبقى تمام. عارف انت لو بتشتغل بجبس في الحالة ديت مثلا هتلاقي فيه صعوبة كبيرة جدا في انك انت تشيل حاجة او تزود حاجة. يعني جبس مثلا لما بتشيل منه حاجة وتزودها بتبقى عملية صعبة، وعايز ترش مية وشغلان. ولو بتشتغل بطين في شغل زي ده مش هينفع تسيبه غير لما تعمل عليه جاذب، لان الطين طبيعي انه هيشرخ. فانت ربنا اهو عمل لنا حاجة كده يعني، او اختراع كده اهو، الحمد لله ان ربنا يعني وفقنا ليه. موجود، مش انا اللي اخترعته ولا حاجه يا جماعه، ما اقصدش، اقصد ان يعني بتكلم على نفسي ان انا لقيت مثلا اختراع زي ده ممكن اعمل بيه شغل مثلا، وفي نفس الوقت الشغل ده استفيد بيه، ما يبصش مع الوقت وما ينشفش. زي ما انتم شايفين يا جماعه، حتى قطع الريش العلويه بتاعت الجناح بصراحه شكلها جميل جدا يعني. يعني مع انها قطع صغيره انا بقطعها كده وببططها بايدي كده وادوس عليها بشكل معين والزجها في مكانها، فبتديني شكل الريش. يعني مش ابسط من كده، مفيش ابسط من كده في انك تشتغل حاجه بصراحه بايدك. برضو بكرر تاني يا جماعه، مش بقول لك اعمل طاووس، مش بقول لك اعمل شكل طائر يعني ايا كان. انا بتكلم ان العجينه نفسها طيعه جدا، يعني سهل تشكيلها، يعني ببساطه من غير اي صعوبه تقدر تعمل بيها اي شكل انت عايز تعمله. ومش عيب ان احنا نجلد يا جماعه. يعني انت مثلا مش هتخترع من دماغك، ما عندكش القدره على الابتكار، انت بص على اليوتيوب هتلاقي اشكال كتير جدا او صور او بتاع او حاجات زي كده ممكن تجيبها وتعمل شكل زيها. بصراحة أنا لو بعمل بشغل جبس عشان أعمل الصوابع ديت بتاعة الطائر ديت أو الرجل يعني بتاعته، كان هاخد وقت كبير جدا جدا يعني. لكن العجينة بصراحة سهلة جدا جدا وبسيطة وسريعة وبتديني نتيجة هايلة.
ما فيهاش مجهود بصراحة. اتمنى يعني باذن الله يعني ان كل اخواتي يعني من الرجاله او البنات او الستات يعني اللي هيشوفوا الفيديو ده يحاولوا. يعني ما فيش مانع انك انت بكره الصبح مثلا ان شاء الله تروح تشتري نص كيلو غيره ونص كيلو نشا وعلبة فازلين. كل الموضوع كله مش هيكلفك 20 جنيه، وتبدأ تعملهم على بعض مثلا وتشوف النتيجة. العب يا سيدي، ما تعملش حاجة يعني ما تتوقعش وانت شغال انك انت هتعمل حاجة واو يعني ومفيش بعد كده. لا، عادي كأنك بتلعب. لو عندك عيال او عندك عيال هاتوا الموضوع ده. على فكرة عجينة آمنة يعني ما فيهاش حاجة يعني ما تخافش على عيالك منها. مش هتضر يعني البشرة والايدين والكلام زي كده. طبعا بعد ما تعجنها لهم او تعجنها لهم كويس وبتاع، عادي كل واحد ياخد قطعة كده ويبدأ يشكل ويعمل شكل. ده الشكل النهائي يا جماعة بعد ما اتنحت. الحمد لله رب العالمين، يعني انا كنت راضي عنه وراضي عنه من غير تعديلات كتير. يعني عادة انا لما بكون شغال في شغلانه عشان ارضى عنها قوي لازم اقعد اعدل واصلح وكده، لكن الشكل ده طالع معايا من اول مره. يعني من اول ما اشتغلت كده حسيت ان هو تمام كده وزي الفل واداني النتيجه المظبوطه. وعلى فكره انا ما نزلتش الفيديو ده يا جماعه لغايه لما عملت الجانب على الشكل واتاكدت كمان ان الجانب هيطلع كويس. وان شاء الله فيديو الجانب ده هينزل باذن الله قريب. زي ما انتم شايفين انا بعد ما عملت الشكل جبت القطعة المربعة ديت وهلزق عليها الشكل عشان بس ان شاء الله لما اعمل الجانب يكون لي يعني يكون في قاعدة للجانب. يعني القطعة المربعة ديت ضرورية لعمل الجانب. فانا قبل ما ادهن الشكل ان شاء الله قلت الزقها عشان يبقى الدهان يعني على بعضه تمام وما ارجعش الزق جبس تاني بعد ما ادهن. يعني بنضف طبعا كويس. وبصراحة أنا سبتها تنشف كده يومين أو حاجة، يعني كان عندي شغل وبعدين رجعت بعد كده دهنتها يعني زي ما انتم شايفين. طبعا أنا بدهن جملك منه عشان إن شاء الله بإذن الله الشكل يعجبكم وتشوفوا الشكل النهائي بشكله القوي يعني والشكل الحلو. وفي نفس الوقت عشان لما أعمل قالب يعني يكون السطح ناعم وشكله جميل وأملس وكده. الجملكة بتديني كل ده. احنا خلاص يا جماعة جربنا الفيديو يخلص. اتمنى ان شاء الله يعني اتمنى يعني فعلا بتمنى حقيقي ان شاء الله ان الفيديو ده يكون فيديو تعليمي ويفيد الناس والناس تقدر تحاول من خلال الفيديو ده تجرب وتشتغل. والفيديو ده يكون يعني بس دليل على ان الموضوع بسيط. يعني المحاولة ان شاء الله تنجح، يعني ما تخافش وجرب. دي يعني امنيتي. واتمنى طبعا لو كان الفيديو عجبكم ما تنسوش تدعوا لي بالتوفيق زي ما بقولكم كل مرة واعجاباتكم. ولو مش مشتركين اشتركوا في القناة، وان شاء الله انتظروني في الفيديو اللي جاي عشان نعمل قالب مع بعض. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.